حبايب ديالي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله الحبيب الحنين تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا بصحة جيدة إن شاء الله بإذن الله، وتكونوا سعداء في الحياة ديالكم. ما تنساونيش من الدعوات، من اللايكات، لا يخطيكم عليا لا يخطيكم عليا يا ربي آمين. ونتمنى اللي اول مرة يشوف هذه القناة ما ينساش الضغط على الزر الاحمر ان شاء الله باذن الله باش يوصلوا بكل جديد. ونستنى الدعوات ديالكم ونستنى الكومنتيرات ديالكم في دائما. كما كتشوفوا هذه هي الخلصة ديالي، هاد الكنزه اللي خدمت فيها. ها هي العدد العمل ديالي شحال خدمت، العدد شحال خدمت، ها هو الكنزه ديالي. كنا كنزيدو السوايع في هاد الكنزه باش ديت هاد المبلغ. الله يا ربي يبارك لي فيه يا ربي امين. شهر 5 ها هو كما كتشوفوه، هذا هو شهر 5. ام هاني العسري. انا خدمت في هاد الكنزه، كنا كنزيدو السوايع الحمد لله والشكر لله. تعذبنا شوية ولكن الحمد لله. كنا كندخلو ماشي دائما كنا كنزيدو سوايع، غير مرة على حسب السلعة وعلى حسب الكوموندات. ما كيكونوا الكوموندات طالبين واحد ال commande كان خصنا ضروري نخدموا العدد. شحال المرات كنا كندخلوا في 8 الصباح ونخرجوا حتى 8 الليل. صبرنا اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله، دائما من الحميدين والشاكرين. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يبارك لي فيها. وهذه هي كما كتشوفوا معايا، هذه هي الهاتف ديالي. الكنزه الاولانية ما كان عندي فيها غير سيمانات الخدمة، هي كان عندي فيها اسبوع الخدمة، ولكن حتى هي زدت فيها السوايع باش جاتني 799، جاتني 799. وكما كتشوفوها هي شهر 4، شهر 4. نتمنى من الله الحبيب الحنين ام هاني العسري، نتمنى من الله الحبيب الحنين يبارك لي ربي فيهم يا ربي امين. شري بهم الاضحية ان شاء الله تعالى باذن الله. ان شاء الله الى حيانا سيدي ربي وكان مكتبنا شي بركة العيد الحمد لله وشكر لله. فانا دائما من الحميدين والشاكرين. كنبقى فرحانة الحبيب ديالي والله العلي العظيم، كنبقى فرحانة وكنبقى مفتخره ومعتزه، حيت عرق جبيني كيجيني حلال وخدمه الحلال وكنضرب فيهم تماره. كنفرح بيهم بزاف بزاف، كما كنقولوا تعبي وشقايا، كنفرح بيهم. ودائما مني كنشبر البركة ديالي كندعي واحد الدعاء موصي به الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم هذا رزقنا فبارك لنا فيه يا رب العالمين. ولا كنقرا عليهم ليلة في قريش ليلة رحلة الشتاء والصيف، بسم الله الرحمن الرحيم، ليلة في قريش ليلة رحلة الشتاء والصيف، الذي يعبد رب هذا البيت أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هذه وصية النبي صلى الله عليه وسلم. مي كيجي عنده شي ضيف وكتقول له عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله فأكلون قليل. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم يقرأ سورة هاد السورة ليلة في قريش على البركة اللي كانت عندهم في الدار. أقسم بالله العلي العظيم من يقرأ هاد الآية على البركة ديالو تا ربي سبحانه وتعالى كيبارك له فيها وكيجعل له فيها خير. وجربوها، ورا القرآن ما كاينش في حاله، القرآن داءني كل دواء، شفاءني كل داء. وربي سبحانه وتعالى كيبارك لنا في الخير ديالنا وفي الاتعاب ديالنا وفي البركة ديالنا، وربي كيزيدنا بركة على بركة فيها. والحمد لله والشكر لله. عده مرات انا كنقرا هاد السورة كيبارك لي الله في الحويجات ديالي، والحمد لله والشكر لله. كيبارك لي الله عز وجل في البركة ديالي اللي كنشدها. وان شاء الله باذن الله الحبيب ديالي انا غنمشي نشري بهم عيد الاضحى ان شاء الله تعالى الا كتب لي وكنت مطويل العمر وكان مكتب لي ان شاء الله باذن الله. كربي سبحانه وتعالى مطول لي في عمري، والحمد لله والشكر لله. حبيب ديالي انا بغيت نشرح لكم واحد الموضوع. انا علاش كنتخلص في البرية، حيت حنا في الفرمه حتى واحد ما كيتخلص في البرية الا الناس العشوائيين. انا دخلت عشوائية، ما واخا عمرت ال contrat انا ما دخلتش بال contrat، على حسب انا كان خصني. يعطيوني الدعم وكان خصني يعطيوني امون، ما نخبيش عليكم، ما نكذبش عليكم. هو الله سبحانه وتعالى كيعلم على الداخل الانسان. قبل ما تعرفوني ولا نعرفكم، الله سبحانه وتعالى كيشوف الداخل ديالي وكيعرف شنو عندي داخل. هو عالي وعالم بيا وبيكم بجميع الناس. انايا كنت كنتمنى يعطوني الدعم وكنت كنتمنى يساعدوني في اموت السبيطار، ولكن ما كتبش. لا اله الا الله محمد رسول الله. دخلت عشوائيا شركة باش كنتخلص في البريه، ولكن الناس اللي ما دخلينش عشوائيا كيجوز الخلاص ديالنا في كل واحد فين فاتح على حسب الوكالة اللي فاتحين فيها. كاين كيجوز لي في وافاكاش بركة ديالي، ولكن هاد المرة انا ما واخا عمرت ال contrat ما دخلتش بها ودخلت عشوائيه، ولكن واخا هيداك عاودت تقيت وتقيت تقيت شحال المرات ورفضوا لي الملف الدعم. والحمد لله وشكر لله، كل واحد كيدي نصيبه في الحياة، الحمد لله والشكر لله. ولو تكون هي الحمد لله وشكر لله. حنا قلنا اللهم لك الحمد يا ربي. انا قلت كنهضر على راسي انا، وكل واحد وكيفاش هو. انا كنت كنتمنى يعطيوه لي، يعني نتعاون به حتى انايا مع الكرا والماء والضوء والمصروف ديال الحياة والدواء ديالي، ولكن الحمد لله ربي كيبارك لنا وكل واحد ربي كيعطيه رزقه. الناس اللي عطاوهم ربي كتبوا لهم، وحنا ما عطاوناش ما كتبناش، الحمد لله وشكر لله. فانا دائما من الحامدين والشاكرين. والحبايب ديالي، هذه هي البركة ديالي، وانا فرحانة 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 بها، فرحانة حيت كنشد حلالا طيبا مع راقي من صحتي من تماره ديالي. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يبارك لي يا ربي فيها، وتنتم الله يبارك لكم في اي حاجة كتمنوها في حياتكم يا ربي امين. الله يبارك لكم في جميع الحواجيز ديالكم في الدنيا كامله. اللي عنده شي حواجز في الدنيا، شي حاجات في الدنيا، الله يبارك له يا ربي فيها، لا في العمل ديالكم ولا في الحياة ديالكم ولا في الرزق ديالكم ولا في اللي عنده شي mandat، اللي عنده شي حاجه، الله يا ربي يبارك له فيها. ما تنسونيش من الدعوات، من ال abonné ديالكم، لهلا يخطيكم عليا يا ربي امين. راكم عزاز وغاليين على قلبي، لهلا يخطيكم عليا. انا ساليت هاد الكنزه هادي، ان شاء الله باذن الله نهار الاثنين غنشد البركة ديالها، وحتى انا باش نطلع نجيب الفاخر والعطريه ونتحاول مع مول الدار والحمد لله وشكر لله. العيد شوية غالي، ولكن عندي داكشي اللي قسم لنا الله عز وجل ونتعاونوا في الحياة ديالنا، الحمد لله والشكر لله. وهذه هي رزقي، الحمد لله شكر لله عليه. والله اللي خطيكم عليا، وراكم عزاز وغاليين على ام هاني. ما تنسونيش من الدعوات، من ال abonné ديالكم، من اللايكات ديالكم، راكم عزاز وغاليين عليا، لهلا يخطيكم عليا يا ربي امين. نستنى ال abonné ديالكم، نستنى التعاليق ديالكم، نستنى الدعوات ديالكم. واللي اول مرة يشوف هذه القناة وبغى يدخل عندي ينضم للحياة ديالي، ما كنخبي عليكم حتى حاجه، مرحبا بكم والف مرحبا. وراكم عزاز وغاليين على قلبي، ولا لي خطيكم عليا. كنحس باللي انا وحده منكم، وكنتمنى من الله حتى نتوما تحسوا بيا حتى انا منكم، والله لي خطيكم عليا يا ربي امين. الا خرجت شي هضره عوجه راه ما كنقصدش السنان، ما بقاتش كتخرج الهضرة معوطه، سمحوا لي بزاف بزاف، هادشي اللي كاين.